من الأوقاف التي عند المسلمين الوليد بن عبد الملك مثلا في القرن الأول أوقف وقفا مخصصا لمرضى الجذام. مرضى الجذام يعني نوع من المرض الجسدي الذي يأتي للناس، فكان الناس يخافون ولا يقربونهم خوفا أن تنتقل إليهم العدوى، فكان يأتي ويعني جعل لهم وقفا ينتج مالا يعالجون به، يوفر له المسكن، يوفر له الطعام، لأنه ما حد يشغله ما حد يوظفه، لأنه عنده هذا المرض فالناس يخافون من العدوى، فيوفر له الطعام، يوفر له اللباس، يعتنى به عناية كاملة، يعني شؤون اجتماعية تعتني بهذا. هناك أوقاف كانت للكلاب الضالة والقطط توفر لها الطعام. وأنا كنت مرة يعني أنا خرجت قبل أيام من جامع السلطان محمد الفاتح في اسطنبول، ورأيت فعلا يعني إناء من بلاستيك موضوع فيه ماء، وموضوع فوقه أن هذا الماء مخصص للكلاب التي تمشي في الشارع لأجل أن تشرب منه، والقطط، ومرسوم عليه صورة القط وصورة الكلب أيضا، وصدقه ويأتي ويضع فيه ويتصدق عليها، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام لما ذكر قصة المرأة التي كانت تمشي ثم أصابها العطش فمرت ببئر ونزلت في هذا البئر وصعدت، البئر ما كان في دلو فاضطرت أنها تنزل في البئر، فلما صعدت وإذا ثيابها مليئة بالماء من البئر، فصار الماء يقطر من ثيابها على الأرض ويكور كورا صغيرة طين، فكان هناك كلب يطوف على هذه الركية على هذا البئر يتمنى يشرب لكن ما يستطيع، فصار يأكل الطين، فقالت لقد أصاب هذا الكلب من العطش مثل ما أصابني، فنزلت مرة أخرى وعبأت خفها أو موقها، عبأت حذاءها بالماء وحملته بأسنانها وصعدت وأسقت الكلب، وكانت امرأة بغيا من بني إسرائيل، فنظر الله تعالى إليها وهي تصنع ذلك فغفر الله تعالى لها.